بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون